أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والمستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الناس أنتم الفقراء وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور. وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء. وما أنت بمسمع من في القبور. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الضالين ولا يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Allah da farmin magana ke kada Allah na da wani da kuma da roza da bayan kira saru kai bade roje ki ba kira ba yau da man ki frana to tanu sar saya wa tapi dan ini kai da fase ne ke pai man kai pai da ba pai baik dengan pai da Allah ke da sar ku bari ma afto ki barabar ki ubar ka da sai ba kai na ra ta garam ba ki ka ta ma ku yo ko pari baik dapat pada dunia kita akan berwudu dulu. Mau tadi raja di tempat mana? Ribet berada di terjun ke Pak Umar. Dalam semua yang kita ramat di dia ini macam budaya kita. Saya nanti kita akhir mesti sorry itu kita, kalau kembali ada akhir mesti sorry itu.
Itu kalau sama lain orang sulit ini, Nabi Al-Islam buat ini kalau sama lain tu dapat jadi banyak berkat sama jana yang turunkan di kanan kamu kami betul banyak. Dan di kanan itu Allah dengan itu kan kata فقال يا ملائكتي ما جزاء أجر وفى عمله إيه ملائكة سجزاتا سأجره ذهب شاغر الزج وجزاء العمل وما تفجر من الناس قالوا ربنا